شهدت مدن روجافا كردستان حالة من الغضب والاستياء الشعبي عقب تعرض إحدى الرموز الكردية لاعتداء مسلح من قبل المدعو حسين الحسو يوم أمس في دوار زور الواقع جنوب مدينة قامشلو، والذي قام باستهداف العلم المرفوع بإطلاق الرصاص عليه، حيث انتشر على مواقع التواصل مقطع فيديو للحادثة، الأمر الذي أثار موجة تنديد واسعة بين الأهالي والنشطاء في كافة مدن روجافا، والذين اعتبروا الاعتداء استهدافا مباشرا لقيم شهداء روجافا والرموز الوطنية، ومحاولة لخلق حالة من الفوضى وزعزعة الأمن والاستقرار في المنطقة. وطالب الأهالي الجهات المعنية بفتح تحقيق عاجل ومحاسبة المتورطين واتخاذ إجراءات حازمة لمنع تكرار مثل هذه الحوادث التي تهدد السلم الأهلي. وبعد تداول مقطع الفيديو على مواقع التواصل الاجتماعي من قبل من يسعون إلى إثارة الفتنة، تجمع الأهالي في مدن روجافا في وقت متأخر من ليلة أمس معربين عن غضبهم من الاعتداء السافر على العلم الكردي. ففي مدينة قامشلو توجه المواطنون في وقت متأخر من الليل إلى دوار زور الذي جرت فيه حادثة الاعتداء، وتظاهروا هناك مرددين شعارات أن رموزنا هي خطوطنا الحمراء، وهتفوا بتحيا مقاومة روجافا وتحيا وحدة الشعب الكردي. وفي مدينة عمودة توجه الشباب أيضا إلى ساحة المرأة الحرة في مظاهرة احتجاجية، ورددوا الشعارات بحياتنا ودمائنا نحن معك يا روجافا وتحيا مقاومة الشعب الكردي، وطالبوا بتقديم هؤلاء المسلحين إلى العدالة. وفي مدينة الحسكة خرج العشرات من الشبان الكرد في احتجاج غاضب تنديدا بحادثة الاعتداء في دوار زوري، مطالبين باعتقال هؤلاء المسلحين وفتح تحقيق عاجل ومحاسبة المتورطين واتخاذ إجراءات حازمة لمنع تكرار مثل هذه الحوادث التي تهدد السلم الأهلي. بدورها أكدت قوى الأمن الداخلي في الجزيرة الأسايش أن إطلاق النار باتجاه العلم الكردي في دوار زوري بقامشلو يهدف إلى إثارة الفتنة وبث البلبلة بين مكونات المنطقة، وشددت على أنها لن تتهاون مع أي محاولة تمس أمن المواطنين أو الرموز الوطنية، وأنها باشرت ملاحقة الفاعل لتقديمه للعدالة. وأصدرت القيادة العامة لقوى الأمن الداخلي في الحسكة بيانا يوم أمس حول الحادثة، وقالت إن المدعو حسين الحسو أقدم على هذا الفعل الذي وصفته بتجاوز سافر والذي يمس الرموز المعنوية لمكونات المنطقة، مشيرة إلى أن المذكور يمتلك سجلا جنائيا يتضمن عدة تجاوزات قانونية كان آخرها تورطه في عمليات اختطاف قبل أيام. ودعت القيادة العامة لقوى الأمن الداخلي الأسايش أبناء المنطقة إلى ضبط النفس وعدم الانجرار وراء محاولات الفتنة، مؤكدة التزامها بحماية السلم الأهلي والحفاظ على النسيج الاجتماعي في روجافا.